احنا جوه اكبر غابة استوائية في العالم، الامازون. تخيلوا معايا ضباب الفجر، اشعة الشمس بتدخل من بين الاشجار العملاقة، والجو كله مليان رائحة الارض الرطبة. حواليك اصوات الطيور، هدير النهر بعيدة كده. انت كأنك جوه عالم كامل مترابط ببعضه. الغابة دي مش بس مكان، دي رئة الأرض، بتنتج أكسجين وبتحافظ على الكوكب كله. أول نظرة على الأشجار، بصوا للأشجار دي، بعضها بيصل لعشرات الأمتار، أوراقها كبيرة وبتحجب الشمس. ضوء الشمس لما بيتخلل الضباب وورق الشجر بيعمل منظر خرافي، كأنك جوه فيلم سينمائي. الأشجار مش بس جمال، دي بتنتج الأكسجين وبتحافظ على التربة. كل شجرة هنا ليها دور، كل ورقة وكل جذور متشابكة مع الحياة حوالينا. الشلالات والأنهار، اسمعوا صوت المياه، شلال صغير بيتساقط بين الصخور والمياه بتلمع مع ضوء الشمس. النهر هنا عامل زي شريان الحياة للغابة. الأسماك بتسبح، الطيور بتجري تشرب، الحيوانات حوالينا، كل حاجة هنا مترابطة مع المياه. ده مش بس منظر، ده دور حياة كاملة. أصوات الطيور، دلوقتي ركزوا في الأصوات. التوقان بالألوان الزاهية بيصرخ، المكاو بيطير من شجرة للتانية. الأصوات دي مش بس موسيقى للغابة، دي لغة الطبيعة. كل طائر له رسالة، بينشر البذور، بيحمي نباتات معينة. كل صوت له دور في الحفاظ على النظام البيئي. حكايات الطيور مش بس كده، الشعوب الأصلية عندها قصص عن الطيور دي. التوقان ده بيعتبروه الكهنة زي رسالة من الآلهة، والطيور الملونة دي بتحمل رموز للخير والحماية. الغابة هنا مش بس نباتات وحيوانات، دي ثقافة وأساطير حية بين الشجر والماء. زهور الجاكوار، شوفوا خلف الضباب هنا ظل بيتحرك بصمت. ده الجاكوار ملك الغابة، عيونه مركزة، بيتمشى بخفة بين الأشجار. صوته ما بنسمعوش بس حضوره محسوس. ده اللي بيحافظ على توازن الحيوانات كلها. المفترس اللي كل حيوان بيحترمه. تخيلوا العينين دول في الظلام، كأنهم بيعدوا كل تحركات الغابة. مهارات الجكوار، الجكوار ده مش أي حيوان، بيقدر يسبح في النهر، بيقفز على الفرائس، بيصطاد بدقة في الفجر.
والغروب، كل حركة محسوبة، كل خطوة ليها هدف. ده مش بس مفترس، ده عنصر أساسي في الحفاظ على النظام الطبيعي للغابة. الحياة الصغيرة. دلوقتي هنركز على الكائنات الصغيرة. الثالوث بيمشي ببطء على الأشجار، جسمه مغطي بالطحالب. جزء من الغابة نفسه. النمل شغال طول اليوم، بيبني أعشاش ضخمة تحت الأرض. التعاون بينهم مثال حي على التنظيم الطبيعي. الغابة مليانة ملايين الكائنات الصغيرة اللي نادرا حد بيلفت نظره ليها. النباتات الغريبة. بص حوالينا، النباتات هنا غريبة وعجيبة. في نباتات سامة الحيوانات بتحذر منها، وفي نباتات بتستعملها الشعوب الأصلية كعلاج. الأزهار الملونة وأوراقها الكبيرة. بعض النباتات ممكن تكون مصدر أدوية لعلاج أمراض العالم كله. الغابة دي عبارة عن صيدلية طبيعية كبيرة. الحياة المائية. أوسع التيارات بتتحرك بسرعة وببطء. الأسماك الكبيرة زي البيركو بتسبح. الكبيار حوالين النهر. كل حيوان عايش في النظام ده متوازن. سبحان الله، كل حاجة مترابطة ببعضها. المياه هنا مش مجرد منظر، ده قلب الحياة في الأمازون. الغابة في الصباح الباكر. الضباب بدأ يتلاشى شوية. الشمس بقت أقوى وبتدي ضوء ذهبي على أوراق. كل نقطة ضوء بتلمع على الرطوبة، كأن الغابة متغطية بملايين الجواهر الصغيرة. الطيور الصغيرة بدأت تزقزق زي الموسيقى صباحية، وخفيف الأشجار مع النسيم عامل سيمفونية طبيعية. انت بتحس انك جوه فيلم وثائقي. صوت الغابة. ركز معايا في الصوت، مش بس الطيور، كمان خفيف الأوراق، هدير النهر، وخرير الشلالات البعيدة. كل صوت له دور في الغابة. لو ركزت كده هتحس ان كل الكائنات بتتكلم مع بعض لغة الغابة، لغة كاملة، كل حركة محسوبة. حيوانات الليل بتتحرك. بالرغم من أن النهار بدأ، لسه بعض الحيوانات الليلية متخفية في الظل. الخفافيش لسه بتتساقط من الأشجار. بعض القطط البرية الصغيرة بتحاول تلاقي طعامها. كل حركة محسوبة جدا. الغابة متوازنة، كل حيوان عارف مكانه. الحياة فوق الأشجار. بص لفوق، القرد بيقفز من شجرة لشجرة، وبيفضلوا ينظروا لبعض وبيحذروا من المفترسين. الطيور الكبيرة بتطير بخفة بين الأشجار. الحركة فوق مختلفة عن الأرض.
كل حاجة محسوبة ومترابطة. الأشجار العتيقة، شوف الأشجار العملاقة دي، جذورها ملتوية وبتغطي مساحة واسعة. الشجر ده عاش مئات السنين، بتحمل تاريخ الغابة كلها. الطحالب والفطر اللي عايش على جذورها بيكمل دورة الحياة. انت بتحس بالعظمة. الشجرة دي مش بس شجرة، ده مخلوق حي ومكان مقدس في قلب الغابة. سبحان الله. الألوان في الغابة، الألوان هنا مش طبيعية. الأحمر والأصفر والأزرق، كل لون له معنى. الطيور الملونة مش بس جمال، ده وسيلة تحذير لبعض الحيوانات أو جذب لشريكة الحياة. الغابة دي عبارة عن لوحة فنية حية، كل لون بيحكي قصة. الحياة تحت الأوراق. دلوقتي ركز على الأرض، الأوراق المتساقطة، الحشرات الصغيرة اللي شغالة طول الوقت. النمل يبني أنفاقه، الخنافس بتبحث عن الطعام. كل كائن ليه دور. الأرض هنا مليانة حياة صغيرة، نادرا حد يلاحظها، لكنها مهمة جدا لاستمرارية الغابة. المفترسات في الخفاء، شوف هناك ظل صغير بيتحرك بين الأشجار. افحص بعينك كويس. دي القطة البرية الصغيرة المفترسة. هناك مش دايما واضحة، لكن حضورها محسوس. الغابة دي عبارة عن شبكة حياة المفترسات، بتحافظ على توازن السكان. كل حاجة ليها سبب. الغابة بعد المطر. دلوقتي السماء بدأت تمطر شوية. المطر بيخلي رائحة الأرض أكثر حدة، بيعمل صوت خفيف على الأوراق. الحيوانات تحب المطر. بعض الطيور بتفتح أجنحتها وتفرح. بعض الثدييات بتختبئ تحت الأشجار. المطر هنا مش بس ظاهرة جوية، ده جزء من الحياة اليومية للغابة. النباتات العلاجية، الناس الأصلية استخدموا النباتات دي لعلاج الأمراض منذ آلاف السنين. الأوراق، الجذور والزهور، كل نبات هنا ليه خاصية علاجية. الغابة دي مكتبة طبية كبيرة، وكل كائن بيعرف يستخدمها بطريقة مختلفة. حياة النهر. النهر الكبير أمامك مياهه صافية بس عميقة. الأسماك الصغيرة بتسبح بسرعة. القشريات بتختبئ بين الصخور. الكائنات المائية الكبيرة زي القايمن أو سمك البريكو بتتحرك ببطء. كل كائن في المياه ليه دور، سواء في تنظيف المياه أو الحفاظ على التوازن البيئي.
شوف التوازن ده، الحيوانات بتتغذى، النباتات بتنمو، المياه بتنقل الغذاء والطاقة لكل الكائنات. أي خلل صغير ممكن يغير النظام كله. الغابة دي مش مجرد مكان، ده كيان حي، كل جزء فيها مرتبط بالجزء الثاني. القوارض الكبيرة، الكبيارة الكبيرة بتمشي على ضفة النهر، الحيوانات الصغيرة حواليه، طيور بتقف على ظهره أحيانا. الحركة دي طبيعية، مفيش خوف، الكائنات بتعرف حدود بعضها، كل حاجة محسوبة. الشلالات المخفية، شوف الشلالات الصغيرة دي بين الأشجار، مياهها بتلمع زي الفضة، الرذاذ بيغطي كل الصخور. المكان ده هادئ لكن مليان حياة. الأسماك الصغيرة والضفادع والطحالب، كل حاجة هنا ده جزء من المعادلة الطبيعية. رحلة الضوء، الشمس بدأت تتحرك للأعلى، الأشعة بتتناثر بين الأشجار، الضباب بدأ يقل والألوان بتتغير. كل دقيقة هنا مختلفة، الضوء بيخلق منظر جديد كل شوية، كأن الغابة بتتكلم معاك بلغة الصور. الأصوات الجديدة، دلوقتي هتسمع أصوات مختلفة، نقيق الضفادع، صرخات القرود البعيدة، صوت المياه اللي بتجري بسرعة. كل صوت هنا له وظيفة، بيحمي الحيوانات من المفترسين، أو بيجذب شركاء الحياة، أو بيحدد الحدود بين المناطق. الطيور الجارحة، شوف الصقر أو النسر الصغير بيتحرك بسرعة فوق الغابة، عيونه مركزة على الأرض. الطيور الجارحة دي مش بس مفترسة، ده عنصر أساسي في السيطرة على توازن الغابة. بتقلل من الأعداد بعض الحيوانات وبتحافظ على التنوع البيولوجي. النباتات الضخمة، الأشجار الضخمة حواليك بعضها فوق 50 متر وجذورها عميقة. بعض الأغصان بتتصل ببعضها، بتعمل مظلة طبيعية ضخمة. تحت المظلة دي الحياة مختلفة. الظل بيخلي بعض النباتات تزدهر وبعض الحيوانات تحب العيش في الظل. الحياة الليلية تبدأ، حتى النهار بعض الكائنات الليلية بدأت تتحرك. العناكب الكبيرة بتنسج شبكها، البوم لسه نائم لكن هيسمع الأصوات ويبدأ يتحرك قريب. الغروب، الغابة مستعدة لدورة جديدة من الحياة، كل شيء مترابط بدقة. انت دلوقتي حسيت بالعظمة. الغابة مش مجرد أشجار وحيوانات، دي شبكة حياة كاملة، كل شيء محسوب، كل حركة ليها معنى. الشمس بقت فوق شوية، الضباب بدأ يختفي، الأصوات تزداد تنوع، كل ثانية هنا حكاية،
وكل حكاية جزء من القصة، من قصة الغابة. الشمس دلوقتي في النص، الأشعة بتدخل بين الأغصان بتعمل أشكال على الأرض. الظلال بيتلون كل ثانية مختلفة عن التانية. الورق الأخضر بيبقى مضيء من الضوء المباشر، والأوراق القديمة بتفضل ضبابية كأنها حكايات قديمة. انت بتحس بالسكينة والعظمة في نفس الوقت. حركة الحيوانات الصغيرة، شوف هناك الأرنب الصغير بتجري بين الأعشاب، الطيور الصغيرة بتطير من شجرة للتانية، النمل بيحمل أوراقه. كل حركة محسوبة، كل كائن عارف دوره. الغابة دلوقتي زي ساعة كبيرة، كل جزء بيشتغل مع التاني بتناغم كامل. أصوات النهر، ركز على صوت المياه، الرذاذ الخفيف، الأمواج الصغيرة، صوت الصخور لما المياه بتضربها. الصوت ده هادئ لكن مليان طاقة، كأن النهر بيحكي حكاياته الخاصة. لكن اللي حواليه الأسماك بتتحرك بسرعة بين الصخور، حركة سلسة وجميلة. حركة الغزلان، الغزلان دلوقتي بدأت تظهر على أطراف الغابة، بتتحرك بخفة، عيونها كبيرة ومترقبة، أذنها بتسمع أي صوت غريب. الغزلان هنا رمز للرشاقة والحذر، كل خطوة محسوبة كأنهم بيرقصوا على الأرض. الأشجار العتيقة، شوف الشجرة الكبيرة دي، أغصانها منتشرة لكل الاتجاهات، الجذور فيها متلوية على الأرض، الطحالب بتغطي جزء منها. الشجرة دي شاهدة على كل تاريخ الغابة، موجودة قبل مئات السنين، بتحمي الكائنات الصغيرة وتخليها مختبئة في الظل. الطيور الملونة، الطيور الملونة بدأت تظهر بكثرة، بتقفز بين الأغصان بعضها وبيصدر أصوات غريبة منها. سبحان الله، لكنها موسيقى طبيعية للغابة. ألوانها مش بس جمال، دي وسيلة تواصل، تحذير أو جذب لشريك. كل طير له دور محدود في النظام الكبير ده. المفترسات تختفي وتظهر، القطة البرية الكبيرة بتختفي بين الأشجار. المفترسات هنا مش دايما ظاهرة، لكن حضورها محسوس. الغابة زي مسرح كبير، كل كائن بيعمل دوره من غير ما يحط أي علامة. النظام البيئي متوازن جدا. حياة الحشرات، تحت الورق وعلى الأغصان الصغيرة الحشرات شغالة طول الوقت. النمل، الخنافس، النمل الأبيض، كل حركة صغيرة ليها دور كبير. لو ركزت هتحس إن الحشرات دي بتتحكم في دور الحياة، بتتحكم في دورة الحياة، بتنقل الغذاء، تهدم، بتنقل الغذاء وتهدم النباتات القديمة، تساعد النباتات الجديدة تكبر. الشلال الصغير،
دلوقتي بص للشلال الصغير، المياه بتقع بين الصخور بسرعة الرذاذ، بيغطي المنطقة حواليه. الطحالب والأسماك الصغيرة كلها متناسقة مع المية. الضفادع بتقف على الحواف، كل حركة محسوبة. المكان ده هادئ لكن مليان حياة. الأشجار الضخمة حواليك بقت جزء من المشهد. الأغصان الطويلة بتعمل سقف طبيعي، تحتها الظل بيخلي كل شيء يزدهر بطريقة مختلفة. بعض الحيوانات بتختبئ في الظل، بعض الطيور بتفضل العيش فوق الشجرة وفوق الأغصان. التنوع ده مذهل جدا، سبحان الله. الغابة تتغير مع الوقت، الضوء بدأ يتغير، الشمس بتقرب من الغروب، الألوان بتتلون بالذهبي والبرتقالي. كل ثانية شكل جديد، كل ظل بيحكي قصة جديدة. الأصوات كمان بتتغير، الطيور النهارية بدأت تهدى وصوت الحشرات يزيد شوية. الطيور الجارحة، شوف الصقر اللي بيطير عالي فوق الأشجار، عيونه مركزة على الأرض. الطيور الجارحة دي مسؤولة عن توازن الغابة، وجودها ضروري عشان تقلل أعداد بعض الحيوانات وتحافظ على التنوع. كل تحرك ليها محسوب ومثير للإعجاب. الحيوانات الكبيرة، الكابيبارا بتمشي على ضفة النهر. الحيوانات الصغيرة حواليه، الطيور أحيانا بتقف على ظهر الكائنات الكبيرة، دي مسؤولة عن تحرك البيئة حواليها. كل خطوة ليها تأثير على النظام البيئي. الحياة الليلية تبدأ، حتى النهار بدأ يختفي. بعض الكائنات الليلية بدأت تتحرك. العناكب الكبيرة بتنسج شبكتها، البوم لسه نائم لكن هيسمع الأصوات ويبدأ يطير قريب. الغروب دورة الحياة مستمرة بلا توقف. الأعشاب والنباتات العلاجية حوالينا استخدمها الإنسان منذ آلاف السنين. كل ورقة، كل زهرة، كل جذر ليه فائدة. الغابة دي مش بس منظر، دي مكتبة طبية حية. ضباب الغروب، الضباب بدأ يرجع شوية مع انخفاض الشمس. الأشعة بتتلون بالبرتقالي والأحمر، المنظر كأنه لوحة زيتية حية. كل حيوان، كل شجرة، كل نهر بيتغير مع الضوء. الغابة بتحكي قصة جديدة كل دقيقة. أصوات الليل، الليل قريب، صوت الحشرات بيزيد. الضفادع نقيتها عالية. طيور الليل بدأت تصدر أصوات، أصواتها ده جزء من الحياة. كل نغمة لها دور في الحفاظ على النظام البيئي. شلالات المياه شلالات صغيرة بتلمع تحت ضوء الغروب. الرذاذ بيعمل وهج ساحر. الأسماك تتحرك بسرعة. الطحالب على الصخور بتتلون. المنظر ده بيجمع بين الحركة والهدوء في نفس الوقت. الأشجار والظل، الأشجار الكبيرة
بتلقى ظلال طويل، الأرض مليانة مخلوقات صغيرة تتحرك، النمل، الحشرات والحيوانات الصغيرة، كل حركة محسوبة، كل ظل له معنى. الغابة دلوقتي زي مسرح طبيعي ضخم، الغابة تتحضر لليل. الطيور النهارية هادئة، المفترسات بدأت تتحرك بحذر، الكائنات الليلية بدأت تظهر، الغابة مستعدة لدورة جديدة، كل شيء مترابط بدقة. الحركة هنا مش فوضى، ده تناغم كامل. السكون قبل الليل، الهدوء بدأ يسيطر، الشمس على وشك الاختفاء، الغابة كلها مستعدة للراحة. الأصوات اللي فضلت طول اليوم بدأت تقل تدريجيا، بس الطاقة والنبض الداخلي لسه موجود، كل شيء هنا جاهز للمرحلة الجديدة. ألوان الغروب، السماء دلوقتي لونها أحمر وبرتقالي، الأشعة بتنعكس على الأوراق والمياه، منظر يخطف القلب. الغابة كلها بتتلون، كل ظل وكل ورقة بتتغير، كل ثانية شكل جديد، كل ثانية قصة جديدة. الحيوانات الليلية تظهر، البوم بدأ يطير بين الأشجار والثعابين، تتحرك بين الأعشاب، العناكب أكملت شبكتها. الكائنات الليلية هنا عشان توازن النظام، كل شيء محسوب ومترابط مع النظام اليومي للغابة. رائحة الأرض، رائحة الأرض بعد الشمس والضباب الرقيق، مزيج من الطحالب والماء والتربة الرطبة. الرائحة دي بتدي إحساس بالراحة والعظمة في نفس الوقت. كل كائن في الغابة بيشمها وبيعرف مكانه. نهر الغابة، النهر دلوقتي أكثر هدوء، المياه بتلمع تحت ضوء الغروب، حركة الأسماك أبطأ، الرذاذ على الصخور بيعمل موسيقى خفيفة. كل عنصر هنا متناسق بيكمل بعضه في توازن كامل. الأشجار والهواء، الهواء البارد بيخلي الأوراق تتحرك بخفة، كل شجرة بتعمل صوت خاص بيها كأنها موسيقى طبيعية. الحركة دي بتدي إحساس بالسلام والراحة، بس في نفس الوقت بتوريك إن الغابة حية ومتفاعلة. القمر بدأ يظهر، ضوء الفضي بدأ يدخل بين الأغصان، المكان كله بيتغير، الظلال الطويلة بتتلون بالفضي. الغابة دلوقتي شكلها غريب وجميل في نفس الوقت، كل كائن بيشوف التغيير ده ويتأقلم. أصوات الليل مكتملة، الليل بقى كامل، أصوات الحشرات، الضفادع والطيور الليلية، وحتى الرياح بين الأشجار، كل صوت ليه وظيفة، كل نغمة بتنظم النظام البيئي. الغابة دلوقتي متكاملة ومتوازنة. سكون الغابة، مع دخول الليل الكامل الغابة كلها هادية إلا من أصوات الحياة الليلية الصغيرة، كل شيء في مكانه، كل حركة محسوبة، بتحس إنك جوه قلب الغابة، كل ثانية فيها بتحكي حكاية.
النهاية الساحرة. الغابة تحت ضوء القمر، كل الأشجار والمياه والحيوانات، الأصوات وكل شيء مترابط زي لوحة فنية حية. الهدوء والسلام بيسيطروا على المكان، بس الحياة مستمرة. كل كائن عارف دوره،